السلام عليكم. اهلا بيكم في مطبخ شيماء عبده. النهارده هنعمل وصفه سهله وحاجات كده ممكن تعمليها في رمضان، سهله وناشفه ونواشف يعني وحلوه. ومتقفيش كتير في المطبخ وكده. تنفع غدا عادي، تنفع فطار براحتك خالص. هعمل الكفته. بصي انا بعملها بكذا طريقه، بس دي اسهل حاجه ممكن تعمليها، ما تكملش كتير قوي وتخلصيها على طول، وطعم حلو قوي، هتديكي طعم حلو. معايا دي لحمه، دي زياده عن نص كيلو لحمه، انت براحتك خالص حسب الحجم اللي انت عايزاه، الكميه اللي انت عايزاها. معايا بصلتين مفرومين وسط، وصفيت منهم الميه بتاعتهم عشان انا هعوزها في الاخر. معايا هنا معلقتين بقسماط، نص معلقه بهارات، نص معلقه فلفل، نص معلقه كمون، نص معلقه كزبره، نص معلقه بيكنج باودر، معلقه ملح، ماشي كده. ومعايا شويه بقدونس. خلاص كده هننزل المكونات دي كلها على بعضها وهقلبها كويس، وبحط لها كمان معلقه سمنه وهقلبها كويس. وبرده قبل ما اصبعها هوريها لك، وان شاء الله هعمل معاها صوابع جلاش جميله قوي هتعجبك، طالما بقى كله نواشف مع بعضه. وهحشيه برده باللحمه المفرومه المعصجه اللي عصجتها قبل كده معاكم. وهعمل معاه رز حبايه وحبايه، ولادي بيحبوا قوي بيه. او براحتك انت ممكن تعملي رز بسمتك معاه بدل الحبايه وحبايه، كل واحد برده حسب اللي هو الحاجه اللي بيحبها. اهو كده معايا بصلتين مفرومين، فرمهم جامد وسط، هما وسط. لو انت حابه تقللي براحتك برضه. انا هقلب كل المكونات بتاعتي كلها مع بعضها وهوريها لك برضه وانا بصبعها. وانا كده خلصت الكفته معاكم وحطيتها في التلاجة نص ساعه كده على ما نصبعها سوا مع بعضنا. هعمل صوابع جلاش زي ما قلت لكم، معصجه لحمه عادي خالص زي ما انا معصجاها قبل كده معاكم في القناه. وعملت الورقه اهيت، ورقه واحده قسمتها نصين. وحطيت معلقه لحمه حسب اللحمه اللي انت عايزاها، وحطيت شويه زيتون كده اهو. بصي كده، وهنقفلها عادي خالص اهو، ونلفها كده اهو. نخلص الكميه كلها مع بعضنا كده اهي كده، صوابع اهي اهو. هعمل معاكم كمان ورقه ادي اهو. بصي كده، هتني اهو الورقه، مش هتنيها للاخر يعني، هسيب شويه كده فيها اهو عشان اعرف ابيتها، واحط اللحمه اللي انا عايزاها زي ما قلت لكم. انا معصجاها باللحمه قبل كده، عاملاها لكم في القناه، بتديكي كميه كبيره قوي وحلوه. وحطي بقى زيتون اسمر، زيتون اخضر، مش عايزه زيتون مفيش مشكله خالص حسب اللي عايز. وممكن تحشوا الحشوه ديت بدل اللحمه المفرومه تبقى جبن، جبنه رومي، جبنه موتزاريلا، جبنه بيضه، الجبنه اللي انت عايزاها. انا بقى دلوقتي هحطها في الزيت، هقليها في الزيت. انت مش حابه تحطها في الزيت براحتك برضه. ممكن تعصيها وشها بمعلقه سمنه وتحطيها في الصينيه وتدخليها الفرن على درجه حراره 200. هتاخد لون يعني، هي كده كده يعني الحاجات اللي في قلبها كلها مستويه. يبقى انا كده هخلص الكميه بتاعتي بحالها، وهوريكي ان انا هخلصها، وهوريكي ان انا هحطها في الزيت او هحطها في الفرن، هنشوف مع بعض. اهو كده انا خلصت الصوابع بتاعتي جلاش، عملت باللحمه زي ما وريتك، وعندي جبنه موتزاريلا وبشر جبنه رومي، حطيت برضو وعملت صوابع تانية اهيت، يعني شكلت الاتنين. هغطيها بقى لحد ما اجي اقليها. هنقليها في زيت ماشي، حباها عادي، عايزاها في سمنه زي ما قلت لك في صينيه ووشها كله سمنه وتخش الفرن. اما اجي هنقليها هوريها لك برضو. وادي الكفته بتاعتنا اهي، سبتها نص ساعه في التلاجة وطلعتها اهي. تصبعيها زي ما انت عايزه بقى، على دي كده، على اقل معلقه خشب، على معلقه عاديه عادي خالص. هنصبعها كده. طبعا الكل عارف بيصبعها ازاي، بيعملها ازاي على السيخ بتاعه اهو. والصباع على قد ما انت عايزه براحتك اهو كده. انا واحده من الناس ما بحبش احط على وشها اي حاجه. انت لو عايزه ميه البصل تحطيها عليها، تحطيها عليها بمعلقه صلصه وشويه ملح وشويه فلفل اسود وتبلي ايديكي ماشي. عايزه في الاخر زي ما انا كنت هعمل، تمسحيها بس بالفرشه كده على في الاخر على وش الصينيه، ما فيش مشكله برضو، هيبقى الاتنين حلوين. انا هحطها في صينيه مش هحطها على الشبكه، وبعد في الاخر اعمل لها فحميه. الصوص بتاعها ده بيبقى طالع منها كده، تبقى طعمه حلو قوي هتعجبك اهو كده. انا هخلص الكميه بتاعتي بحالها، وبرده قبل ما هدخلها الفرن هوريها لك عملنا فيها ايه. وكده انا خلصت الكفته بتاعتي ومسحتها بفرشه كده خفيفه، معلش اتقطعت مني، صلصه وميه البصل زي ما قلت لك وشويه فلفل اسود. مسحتها بفرشه كده خفيفه، هديها بس غلوه كده بسيطه قوي على البوتاجاز، وبحب احطها اكملها في الفرن. اخلصها واحط لها فحمايه
واسويها كويس الفرن، وبعدين هوريكي التقديم بتاعنا بنقدمه ازاي. واهو كده انا هحمر بقى الجلاش بتاعي زي ما انتم شايفين كده اهو. زودت الزيت يبقى سخن اهو، عادي بقى، عادي خالص زي السمبوسه كده. حاجات بصي تنفع النواشف تعمليها في رمضان، في عزايم، بتبقى طعمها حلو قوي. وهتحمريها عادي من الناحيه دي والناحيه دي. لو انت حابه تعملي معلقه دقيق بشويه ميه كده تبيتي مثلا اخر حرف ليها عشان ما يطلعش منك، عادي مفيش مشكله. مش حابه تعمليها زي ما انا ما عملت دلوقتي، ما عملتهاش خالص، عادي يعني مش مشكله. اهو بصي كل واحده ماسكه نفسها خالص اهي، مفيش حاجه اهو الحمد لله. هنديها تقليبه ونحمرها عادي خالص، وبعد ما احمرها وانا بقدمها في طبق التقديم هوريكي. وانا كده خلصت الكفته بتاعتي، لقيتها في الفرن خلاص استوت، بان عليها السوا خلاص. عملت فحمايه، بصي كده عملت فحمايه صغيره كده وحطيتها في ورقه فويل كده، وخدت معلقه من اللي نازل ده كله، خدت معلقه عليها وغطيتها وسبتها شويه كده مع نفسها. ريحتها ما اقولكيش يعني، ريحتها جميله قوي. واهو بصي في التقديم اهو شويه خضره على وشها، وادي صوابع الجلاش بتاعتي باللحمه المفرومه والجبنه والجبن. طعمها حلو قوي. بصي ناشفه خالص اهي، مش طريه ولا اي حاجه. بصي سامعه طبعا الصوت اهو. وشويه خضره برده تحتيها. الحاجات دي تنفع حاجات خفيفه كده، تنفع في فطار في صيام، تنفع في غدا، هيبقى حلو برده حاجات خفيفه. يا رب وصفتي النهارده تعجبكم وجربوها وان شاء الله هتعجبكم. واللي ما اشتركش في قناتي يشترك في قناتي وفعل زرار الجرس ويدوس لايك. شكرا.